قلق بدا واضحا على وجوه العراقيون، ومخاوف طرقت أبواب الفئات العمرية كافة، خصوصا بعد أن أعلنت وزارة الدفاع العراقية عن قرب موعد تنفيذ خدمة التجنيد الإلزامي. هذه الخدمة التي تشمل الفئات العمرية ما بين 19 و45 عاما. إذا ما هي معطيات المعركة القادمة؟ يبدو أنها معركة سيقودها أبطال الفايبر والواتساب والتليجرام وحتى الفيسبوك، ويبدو أننا سنهكر عدونا حقا. هي هي يا وزارة الدفاع، ايش بيكم انتو؟ ايش ماكلين؟ ايش متعشين؟ سمك؟ ما اروح. شلون يعني؟ يعني تصوروا ما اروح على التجنيد الالزامي، والله ما اروح، والله ما اطب المعركة. هي شنو قوة؟ ما اروح. زين، يعني اني اتصور اني وجماعتي اذا صرنا بالتجنيد الالزامي وصرنا بالجيش العراقي الباسل، هي هي والله جهال السودان يحتلوننا بيومين. جهال السودان، خاف ما تدرون. بعدين ما اروح انا بشرط لازم توفرون لي راوتر، اريد راوتر بالمعركه. الدبابه ما بيها نت والله ما افوت. اريد افتح فيس، اول جندي اجرحه انزل بمنشور، الجندي اللي اقتله انزل بيه فيديو سيلفي. اريد نت، نت اريد بالمعركه نت ثاني. زين، بعدين انا مو عبالكم انا سهل، ترى انا خبره، يعني انا جندي جندي، انا بس بال Clash of Clans مسوي محرر ثلاث قلعات بيومين، يعني خبره مو سهله. زين، وشكرا. كان معكم من بغداد مختار طالب لقناة لا وجود لها أصلا. انتظرونا، انتظرونا يا أمريكا وروسيا، جيناكم احنا بالتجنيد الإلزامي. هو احنا تقشف اصلا، منين نجيب لكم؟ شو نخلي؟ طلقه نخلي بالرشاش، نخلي لوبيا، حمص بطحينه؟ ايش بيكم انتم؟ ما شكرا.